بسم الله الرحمن الرحيم. مع حضراتكم طالب المنتصف الأخر قصيدة أنا والوطن. ولدت وأنا أبكي وكل من حولي يضحكون، وظننت أن الضحك لي وبقدومي هم يسعدون، وسرعان ما أيقنت أنهم لبراءتي كانوا بي يستهزئون. كبر الزمان بي وبصري شارد إلى كل صوب يحدق كالتائهون. أنظر إلى هذا وذاك ولا أعلم من عاقل ومن مجنون. وأكثر ما كان يلفت نظري جماعة بهتافهم يجهرون، وكان حب الوطن لي كغيري ما ليس بالمكنون. فكان حب فريق ومنتخب يحب وله مشجعون، وكنت لا أرى تعصبا لدين ولكن لمباراة على الشاشات يشاهدون. والعمر يجري كأنه في سباق يعدو، وعلى الفوز ممن ينافسون. وها أنا في مدرستي وفي صفوف واقفون، وها نحن لبلدنا وأرضنا بعزيمة نهتف ولرؤوسنا رافعون. وكم من تارة رأينا من يقف بعيدا بنا يحدق وغيره من علينا يضحكون. وقال لي معلمنا أن بلدي أرض نعيش فيها ولها ممجدون، وأن كساء خضرتها غذاء، وأن سماءها ما نحن ملتحفون، وأن احترامها واجب، وأن ما يسودها اسمه قانون. وبهتافك وتكبيرك وتعظيمك تصبح لسيادتها من المحترمون. فما كان لي حيلة وسعدت ولهتاف بلادي مرددون، ولكن ما شغل بالي من كان عند هتافنا يضحكون. فقلت من ذا الذي لا يمجد أرضا من خيرها آكلون، من لا يهتف باسمها ولفضلها وسنائها ينكرون، ومن لا يعظمها ويروي عزها، ومن مائها شاربون. فرسم في مخيلتي أنه ممن على بلدي يحقدون، فرسم في مخيلتي أنه ممن على بلدي يحقدون. وكان أول ما عزمت عليه أن نكون من شأنها رافعون، والدم الذي من مائها بفضار طينها ساكبون. وإن جاء مغتصب فأرواحنا أبخس ما نحن دافعون. وتمر الأيام بي مودعا طفولتي، وكنت ممن لأبواب المعرفة فاتحون. وعلق تفكيري وعاقه أسئلة غير أولي الألباب عنها لا يستفهمون. يا بلد ما الذي يجعل سكان أرضك عليك حاقدون؟ ما الذي يجعل من يأكل خيرك يكن ممن لفضلك ناكرون؟ فوالله لا ينكر الفضل إلا غلاظ القلب الجاحدون. فما بال الشباب من أرضك وبرك إلى ما وراء بحارك هاربون. أمن أعطيه الحياة يهجرني أم الشكر أقل ما يكون؟ ما سمعت في ظلام ليلك سوى الحسرات وأنات جائعون. فما كان لي أرض معرفة سواهم فسمعها أساتذتي نابغون. فطرحت أسئلتي عليهم وسردتها حتى لا يجن بي الجنون. ويا ليتني كنت أفهم وعلى النطق ممن لا يقدرون. لو أن صاعقة من السماء نزلت بي كانت أهون مما علي بي يردون. كانت إجابة معلم مجرم أن تكون من الفاهمون، وأن يكون لك سؤالا يميل إلى ما تدعى دولة القانون، وإلا تعد ثوريا والسائر في بلدنا أشر المجرمون. فعلمت أن دولتي لا تريد إلا أن نكون جاهلون، حتى لا نعرف كم حقنا ولا نعرف من أين بالحق يجيئون. أوليست بلد التي باسمها بأطيب الألحان مغنون؟ أوليست بلد التي بكرمها وعزتها ومجدها لها شاهدون؟ ألست من قال في صباح بلادي لك الحب والفؤاد لك مقدمون؟ ألست من عزم أن لا أهجرك وأنا أكد فيك حتى أكون أو لا أكون؟ فكيف تريد بعد ذلك ألا نكون من سر حزنك عارفون؟ ومضت الأيام بي فكانت حواسي بإجابات أسئلتي باحثون. وعلمت من كانوا عند هتافي يضحكوا، وظننت أنهم على بلدي يحقدون. وما كان ضحكهم سخرية، إنما شر البلية ما كانوا عليه يضحكون. والله كانوا ثائرون ولتغيير واقعا مرير يهرولوا ويسعون. وما كانت السخرية لباسهم، لكن نظاما مستبد منه يسخرون. وما كانت نظرتهم نظرة حب، ولكنهم من حال بلادهم مستاءون. وعلمت من لآمالي وأحلامي ولطريق نهضة بلدي مغتصبون. وعلمت من لخير بلادي وذهب ترابها وحقها سالكون. ومن كانوا عرض بلادي وشرف بناتها يهتكون. وعلمت من للشباب والرجال من بلادي وأرضهم ضاربون. وعلمت سر حزن أحبابي أنهم لهوائي وأوائهم مسممون. فما كان من فعل هذا كله إلا من كانوا يأمرون وينهون. ومن كنا من تصوير مناطقهم أو الاقتراب منها نحن ممنوعون.
فما كانوا سوى زوجين لا بل حقيقتهم أنهم زانون. عاهر وعاهرة اسمهما سلطة ورأسماليون، ولا نفسدن سفاحهما وهم من يسمون أنفسهم نظاميون. هم من قالوا غاية وجودنا تحقيق دولة القانون، وما كان سعيهم إلا لشهوة وليال حمر لا ساهرون. ونسوا شعوبهم الجهل يقتلهم، وغير أصوات الجوع والعناد منهم لا تسمعون، والعنان منهم لا تسمعون. تغطي عليهم أصوات شهواتهم وأهوائهم وهم لها منصتون. للحق نمضي شعارنا ثورة حتى يصير العباد متساوون، بتغيير نظاما أو بألف فلغير تحقيق العدل رافضون. سنسعى ونسعى سنسعى ونسعى ويوما سنأتي وأعلام النصر في الساحات ناصبون.